أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم 28 पारा 6 से 2 से 3 रुकू तक की तिलावत कर रहा हूँ। अल्लाह ताला मुझे सही पढ़ने की तौफीक दे और इस पे अमल करने की तौफीक दे। आमीन सुम्मा आमीन। ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولهم منهم ما يحلفون على الكذب وهم يعلمون أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون اتخذوا من إيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون استعبد عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين كتب الله لمن على رسله إن الله قوي عليم لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا أبناءهم وأبناءهم وإخوانهم وعشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم من الإيمان وأيدهم ويدخلهم جنة تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون آمين ثم آمين 28 पारा 2 से 3 रुकू तक की तिलावत करी। अल्लाह ताला अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर करे। आमीन सुम्मा